Donc بالنسبة لينا هذايا المنيو اللي حضر نتاع اليوم، الدبارة نتاع اليوم. عندنا الخبز، اللهم صل على النبي، pain complet، عندنا سليطة مشوية بدلنا الطريقة نتاع الإعداد نتاعها ولات كيما السوشي، شربة بالشوفان، حضرنا زادة زلابية، كمونية تعمل 66 كيف، منساوش ال verrine تاع ال mousse chocolat، un spécial dédicace ال pâtisserie لاسين. Déjà فما الحلو بانواعه الكل، الحلو العربي، الكعاب نتاع الدقلة renversé، donc تلقاو sans gluten، sans sucre، حتى بستيفيا. هاكا عندنا الحلو تبارك الله بانواعه، عندنا ال mousse chocolat هاكا بال banane وبال sauce déjà نتاع ال fruitière، كمونية تعمل 66 كيف، وسلطة شوية بدلنا طريقة ولات كيما سوشي عملناها، شوربة بالشوفان، خبز، خبز complet في الدار، handmade and homemade، زلابية، اي زلابية في الدار. Donc هذا هما ال plats الكل حضروا، المنيو اللي حضر نتاع live نتاع بكري حضرنا فيه les préparations الكل. شاهية طيبة وإن شاء الله عجبكم المنيو، ودما إن شاء الله.